التطوع يوم الجمعة الساعة 7 الصبح. تم تعاملي مع أكثر من 70 إصابة. قوة والجراءة اللي جواتي، بعدين حب انتمائي للوطن كشابة. من حقي إني أدافع عن وطني وإني أنقذ أرواح هي بتروح برضه فدا. حقي إني أدافع عن وطني، أدافع عن أرواح هي بتروح برضه فدا. سلام أيا غاية العاشقين، إلها لحبي وما أدعي. تقدست من مرأة في الوجود، تنزهت عن أنثى توضعي. كأن الإله اصطفاك على كل البرية من أجمعي. لعمري يا أنت كمال الهوى، وباب إلى العشق لم يقرعي. رغم إني مريت في مواقف صعبة بس راح أكمل بكامل قوتي وعزيمتي وإرادتي. حاولوا يخوفوني كثير وكان إطلاق النار بشكل كثيف، بس يعني ما كان عندي خوف خالص، يعني ما خفت ابدا. تعرضت 4 مرات للغاز المسيل للدموع. طبعا اهلي بيفتخروا فيني وما عندهم اي اعتراض اني انا اكون يعني اقدم روحي فداء القدس وفداء ارواح الشهداء اللي بتروح، او اني انقذ. ما عندهم اي مشكله او اعتراض، مع اني حاولت كثير وتعرضت للضغط من هنا انه ما تكملي مسيرتك، انت الكل اللي عليكي واكيد الا يصير فيكي شيء، روحي اقعدي في البيت احسن لك، بدك تركي مفاجئ اهلك. ما ردت على ما اثر فيني كلام اي حد لما حكالي، لانه انا في جواتي عزيمه واصرار وقوه اني اكمل مشواري اللي انا بديته من البدايه. لانه انا في جواتي قوه اني اكمل مشواري اللي انا بديته من البدايه. يعني أخيراً، ما هي الرسالة التي توجهينها إلى العالم وإلى الفلسطينيين رزان؟ رسالتي هي إنه الإنقاذ مو بس للشباب، وبرضه للبنات كشابة فلسطينية بسن صغير، إني قدرت أنا أنقذ، وأنا عندي القوة والجراءة والعزيمة والإصرار إني أنقذ جيشي بأكمله. ورسالتي لكل بنت بتمنى أنا أكون قدوة لكل بنت بتشوفني، كل بنت بتمنى تكون زيي، بتمنى تكون مني أحسن. حتى بكت أدمعي في الجفون حزنا علي ولم توقعي. وهبني صبرت على حبها بقلب تفرى ولم يجزعي. فكيف السبيل على بعدنا إذا ما التقينا ولم